بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا رسول. حنا كنتواجدوا في الحد ديال غفساي اقليم تاونات. هنا الرحبه، جيت ناخذ القمح وفرينه باش نزرعوا في الارض. هذه هي الرحبه ديال السوق ديال الحد. هذا القمح النوع الممتاز، هذا هو القمح النوع الممتاز، سميتو كريم. هذا القمح هذا نوع مزيان، فرينه الشعير. هذا هو السوق، وهذه هي الفرينة اللي خدينا غادي غزة. شحال دايرة احسن ولدي فرينه القنطار؟ 8200. 8200 الفرينة. 42000 فرنك. بالنسبة للقمح المزيان بحال الزربان، بحال كريم، بحال 60000 فرنك القنطار، 12000. 12 في القنطار. تبارك الله ما شاء الله، كاين الخير، مازال الخير الحمد لله. بالنسبة ولاو يدي لي اللي يقدر عليه يزرعو. بالنسبة للفول لقينا ب 13 درهم، بالنسبة للجلبانه لقيناها كاينه ديال 20، كاينه ديال 360 على حسب. المهم هذا هو السوق والرحبه ديال الحد نواحي تاونات غفساي. وهذا الرحبه هذه، طلبوا الله تبارك وتعالى غير ينزل لنا المطر يا ربي ويبارك لنا في هذا الشيء. هذا الشيء اللي كان. السلام عليكم، كنا في قناة الخير، يعطيكم الخير.